السلام عليكم، de retour الخوا، ان شاء الله راكم ملاح وبخير. ولينا نكملوا le tournoi تاعنا في Spike Volleyball. Le dernier match ربحنا la Belgique 2-1 في les 2 sets à 1. اليوم عندنا match contre la Chine، le dernier du groupe malheureusement. استنى تشوف نتفكر حاجه. Final phase مازال مين مش فيش شحال لعبنا. تقدر تشوف previous، next، mais je pense pas ماشي هنا. استنى، كانش هنا، كاش malheureusement ما كانش. مش فيش اللي لعبنا contre l'Argentine ou bien non. ما يهمش parce que بقى لنا ماتش واحد normalement. نشوفو قداه رانا مكلاسين premier. ها لعبنا ثلاثة وخسرنا واحد. لعبنا ثلاثة خسرنا واحد، donc أربعة، مازال واحد. خسرنا مع الأرجنتين بالك، je pense. ويبقى لنا la Chine ولا c'est le dernier match تاع في la phase هادي. استنى واش كاين، هادي phase finale. Donc بلا ما نطولو نروحو play next match contre la Chine. قلت لكم malheureusement ولا heureusement اللي راهم derniers في le classement. زيد فرماج start option start match. ان شاء الله تكونوا راكم بخير وملاح. واليوم رانا صحيت الجمعة، راهي 4:45 تاع العشية، رانا في le nouvel an. ان شاء الله تسقم الاحوال. ايوه oui، bon bloc. معكم غوست في ال micro bien sûr، راكم sur Game Experience. ما تنساوش تضربوا طلع على d'autres playlists. ها قتلو قتلو، راني نقول لك يا راه جابو برا. صحيت، deux points. صحيت ولا غير حكمهم هنا برك هنا. زعما درتها lob، ما درتهاش shoot، درتها lob. لعب لعب شين، لعب برا ولا يزلق ولا يزلق يخطا ياكل فيه روحو. ولا static serve، ماشي لازم تلعب static serve ولا واش يقول لك هو لتحت، تقدر تلعب واش تحب. صحيت، عطي ال A ال B plutôt، حكمها الرخيص برا. اوه c'était bien joué de la part تاع l'équipe adverse. ايه والله حتى تعدات. كارو دوخوا السيدة مازال ما دارش. Bon bloc اخويا. بابا بابا ماشي ب out، ما دخلت عندنا. والله les graphiques حالو، والله les graphiques حالو. معليناش. صحيت، العب مع ال B نناك. حطم وش صرا؟ برا ما تمش ما تسكيتش. Oh my God، والله جابونا تسمى دخلو هما ب l'avantage. Bon bloc normalement. ايوا bloc successful، oui ولا successful bloc pardon. الكاميرا شو براس كار الدنيا. ما فهمتش كيف جابها. ما فهمتش نكذبش. Mais bon صح out، mais كيفاه تضربها؟ كيفاه تضربها؟ كانت باينة بلي مازال ساعة باه يلحق ديها برا. تمشى mais دير واحد من le geste هذاك. برا صحيت. قسم تشوف فيه 6 مترات تقول انت عطي الباب هنا اخويا، هنا رقد صاحبو هذاك، رقد طاحت. هلعب مع ال X او libre، طلع الفوق خلاص برا. صحيت عاود لعب مع ال B. ها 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 هنا هو يفوت. فهمت انا علاش صارت faute، هما في بعضهم. واش صرا؟ صحيت هلعب مع ال X هنا في ال coin خلاص. انا قلت باه يخرجها، هذيك هي باه يخرجها الصعيبه هي. هاي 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 انا افونسينا هذه امي. كفاية قبيل ما عطاونيش هاد ال service الاخرين ودرك عند كاينه. هلعب مع ال Y. lober خويا lober هنا lober. ولا غير حكمهم. انقب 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 انقب. Oui اي بي با بقات مضربة. خلاص c'est bon اخي ربعة، اخي ربعة. Le deuxième time out. ايا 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 اولا غابة ونسيت ديما نلعب ال coin هذاك. تقدر تبدل joueur. صحيت هلعب مع ال B. هاي هادي هنا صح، لا لعب هاك. صحيت خويا هلعب مع ال X مليحة. اوه باهية. C'est pas est-ce que يقصدوا بها الحالة تاع les joueurs. هلعب مع ال X. C'est pas est-ce que يقصدوا بها هذيك الحالة تاع les joueurs ولا donc يكون مليح يعطيك plusieurs services، يكون ماشي مليح ما يعطيكش، الله اعلم. او out بالك هو ما راحوا les joueurs تاعك كل. بالك تكيت برك. نقبو، نقبو راني نقول لك بالو قد دار. هيا balle de sept، هيا balle de sept. صحيت صحيت. صحيت هلعب مع ال X. بركاونا من هاد العفسة، بركاونا من هاد العفسة، بركاونا من هاد العفسة. يا تشوف كيف حكمها والله مخك كابس. معليش هاي صحيت. ايوا point sept. هاي time out. كملو. كمل بلا ما effectif بعد. اي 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 طب طب. بلوكاه بلوكاه بلوكاه. شو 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 بقى ساعة في السما. هذه هي صح la détente. هي تلعب دور، و l'arrêt تاني في le bloc هو يلعب دور. قارونا bon bloc، bon bloc خويا، bon bloc، successful bloc. يلا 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 يلا. بصح العفسة تاع تبقى تاكي على الأ باش يسكيفي ماشي مليح. تسكا خطرة يسكيفي ولا تسكا star الا حاطين des boutons. غادي نلعبها لنا، نلعب مع ال B. Bon bloc. ايه زادو جابوها وحده، خصنا جبناهم. Oui صحيت، هذا مع الايكراك. ايه حبسونا، faute اليوم. طب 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 صحيتو صحيتو l'équipe. هم لازمك 2% باه تبلوكي مليح. مليحة bon bloc ثاني. لاباس لاباس. Time out، technical time out. خلي خلي خلي، c'est pas une équipe qui gagne خو. يلا يلا نرجع هنا. هذا powerful، فهمتش انا كفاية. اوه ما يقدرش يهزها normalement برا. ما مسيتش ما مسيتش ما مسيتش. طاحت. هذا مليح صحيتو. هلعب مع الايكراك. بوتا يا راطي. صاروا دريبلاني ورحت انا مني وهفني. صحيت تلعب مع الأ. Très bien joué، très bien joué. قلت لك out يا خالك دب. يا ربي يا ربي. برا برا برا. واحد نقول له واحد ما دخلك، انا قريب قلتها له. Bon bloc خويا. دخلت عندنا oui. هذا service قوية. يتفرجوا في بعضهم برا. والله غير جابها صحيت. صحيتو زيد لعب مع الأو جاي من اللور. Bon bloc normal، bloc out بابا نندب عليهم. شش. مسيتش حبيتش نمسي out parce que même pas خرجت، كيف عرفتها même pas خرجت هذيك باش نريسيبسيوني le ballon. Même pas خرجت في ال joueur الأ généralement تريسيبسيوني بال A. Même pas خرجت صافي دير ما تبانش خلاص. ال joueur كان تحت. صحيتو bon bloc faute. لينا oui faute، يقصد faute عليهم. كاش ما قاس الفيدي بالك. فهمت انا هادي كيفاه لينا. انا دخلت عندنا وخبطوتو. ايا روح برك روح روح برك ما تكثرش. كارونا هلعب مع الايكراك. فاهم والو، باقي يتصرف. يلا، 13e point، هاي مازالو 2 points. عجبتني direct. Non، fallait pas يقيس، il fallait pas يقيس. صوتيت برك انا، mais il fallait pas يقيس هذاك. هي خارجة خلاص خو، خارجة خلاص. عليناش برا راحت. هيا balle de match. يقدر يرجع. تسمى واش نديرو؟ يقدر يرجع، نديرو واحد تاع ال power forward هكذا تكون la détente تاعو. هاي بصح هي انا خلاص. صحيتو، bon bloc but. واش صرا؟ And so the match ends with a 2-0 win for the Finnish team. They looked uncertain throughout the match, but took the win in the end. It wasn't an easy win. In fact, it was quite hard. وش الحال؟ Behind them now, they have the points. صحيح. Let's hope this result will propel the team onwards in this tournament. To all the viewers at home, have a good evening. صحيتو. Donc كملنا la vidéo تاع اليوم، كملنا le match تاع اليوم، ربحنا la Chine 2-7-0. بقى لنا prochain match contre l'Australie. عندك في l'autre phase Brésil Belgique، Cuba plutôt، la Bulgarie و l'Égypte Dominique، la République dominicaine je pense، مانيش غلط. استنى تشوف وين هي. اي normalement هي، ما عليناش. Bon، تسمى طلعوا 4-4. الأرجنتين و la Chine راح يروحوا، بالك خسرنا مع الأرجنتين بالك وهي ما طلعتش. الكاميرون والكندا راحوا يروحوا aussi. عندنا très bon match بين ماشي l'Australie، plutôt l'autre groupe، l'autre phase في le même groupe، البرازيل Belgique. On verra، on verra، on verra qui sera. Bon، شو هذا؟ Finale de qui sera demi-finaliste prochain tour. نخليو هذا الفيديو جاي بربي ان شاء الله. كان معكم Ghost Game Experience، صلوا في راحكم، نتلاقاو prochainement. سلام.